السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير. خوتي، خواتاتي، حباباتي، فيديو تاع النهار اليوم ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. والاول مرة كيشوف قناتي، نبغيكم فضلا وليس امرا تشاركوا وتفعلوا الجرس، هكا يوصلكم الجديد تاعي وهكا اي حاجة كنديرها نشاركها معكم. فيديو تاع النهار اليوم غادي يكون اخر نهار ليا في المغرب. وحبيت نشاركها معكم. هنا البنات، مشيت نقشت، كنا دايرين مع النقاشه باش تجي عندنا للدار، ما جات، مالا مشيت نقشت. هنا كاينه في البرنوسي، وين كتسكن اختي. هاد النقاشه ما عندهاش مشكل باش تبان. قالت لي غير صوريني، غير بينيني، ما كان عندي حتى مشكل. نقيشها زوين زوين بزاف. واللي قالت لي واش نقشتي ولا ما نقشتيش، ها انت حبيبتي نقشت، ماشي ما نقش. انا كل عام وين ما كنمشي للمغرب، ملي كنبغي نجي كنقش، يا كنجيبوها للدار يا كنمشي عند النقاشه وين حاطين دايرين لهم بلاصة هاد النقاشات في كينقشوا. هاد البنت نقيشها زوينة البنات وعجبني بزاف. وهاد النقاشات البنات جايين في السوق النموذجي، مقابلين السوق النموذجي البرنوسي في الدار البيضاء، قريبه للجامع المسجد طارق. Surtout المغربيات اللي عايشين في كازا، اللي بغات تمشي تنقش، ننصحكم بهاد البلاصه، فيها النقاشات كينقشوا علامه. خليكم البنات شوفوا كيف كتنقش، خليكم مع الفيديو بلا ما نبقى نهضر بزاف. انا عييت نتعلم، والله ما دخلش لي راسي. ما نبغي الحنه، نبغيها كيما هكا منقوشه. الله غالب، كنشري غير ديك اللصقه منين ما كان. هنا ما كانش النقاشات بلاصه، surtout البلاصة اللي كنسكن فيها انا في الجزائر، ما كانش النقاشات، كنشري غير ديك اللصقه كيبيعوها العشابه هنا عندنا، ايوا كنديرها. هذا ما باش كنقش هنا في الجزائر. غادي لك شي. غدا 19. ايه، بقات 10 ايام. 3 ولا 4 باقي لا خدمه. ايه، عندك مخده. 3 ولا 4 20. والدور عليها راه هو en face مع الشارع، هو عنده. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة. وهنا البنات، من بعد اللي كملت ليا رجليا، بدات لي في يديا. انا خالتي اللي كانت كتصور، انا كنت لاهية، يديا ما مشغولين، هي اللي كانت قابضه التليفون كتصور. هنا مشات معايا خالتي واختي، والحنه بالخف كتنشف، ما كتطولش وكتنشف. هنا. بالنسبة لدولي ما تنقدرش لا دولي، ما فيهاش دولي، ما فيك بولي، ما فيهاش اختي، راه ما يمكنش هي صغيرة دير. دابا هذه ديال احسن من ديال اللي ما فيهاش. هذه ما فيهاش دولي وتخرج. ياك قول لها. معاك كاين تسمعي شي خبار، هاتي كتاكل بيدها صافي. سؤال. وهنا البنات كما شفتوا هاد القصريه او لا قصعه تاع الكسكس. من بعد اللي كملت النقيش جينا للدار، جينا للدار، جابنا خويا، جينا للدار لقيت ميمتي ربي يحفظها ويخليها موجدين لنا هاد القصريه تاع الكسكسو بالمجبنه. هذيك اللي شفتوها حاطتها من الفوق، حاطينها من الفوق، هذيك يقولوا لها المجبنه. جا لذيذ لذيذ بالبزاف، ربي يخليها ويخلي لها صحيحتها. وهنا انا كناكل بالمغرف بالمعلقه موالفه ناكل بيديا، الله غالب. هما شوفوا كيف كياكلوا بيديهم، كيديروا ديك القيمة. كسكسو هنا كيجي معلك ولذيذ لذيذ بالبزاف، يعطيها الصحة. وهذا كان اخر فيديو ليا في المغرب. ان شاء الله يعجبكم، تدخلوا ديروا لي like، commentaire، وشاركوا لي قناة مع حباباتكم وصحاباتكم. والى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساونيش من دوك التعليق الزوينة نتاعكم، ربي يزين ايامكم.